وايش فرحت العياشي. لا لا، هذه ماشي مظاهرات تاع 2025، هذه تاع 2019. Bon، وحنا كي خرجنا على بالك واش demandينا؟ Demandينا يتنحى كاع من قمة الهرم، يتنحاو كاع جد باباهم، فاهم؟ ما demandيناش وزير الصحة باش يصلح لنا الوضع تاع قطاع الصحة ولا وزير التعليم، puisque حنا على بالك انه كان نروح نداوي انا ولا وليدي، نروح نداوي في السبيطار وما يداوينيش ولا ما لقاش الامكانيات، هاك فاهم؟ كي ما لقاش الامكانيات ولا ما يداوينيش، les deux، على بالك هنا نحرقوا السبيطار، نروحوا نريبوا جد باباه، نعيطوا لولاد حومتنا، نعيط كل واحد يعيط هذوك جماعة المشاكل اللي قتلهم ال vide، اللي ينوض على 11، نروح نعيطوا نقولوا كاينه projet، يجي ينوض يبدا يكسر، والله ما على بالو على واش يكسر، فاهم؟ هادوك. وكي نحرقوا ونكسروا، لو كان زيد تخرج لنا دبابة كيما خرجت لكم انتم، خرجوا لكم les BTR، خرجوا لكم الدبابات، وما وليتوا تقولوا عاش الملك. احنا لو كان يخرجونا دبابة على بالك نحرقوا لها جد دبابه، نخرجوا الدبابات اللي في ريسنا، احنا نولوا دبابات، على بالك نولوا دبابات بشرية. لهذا السبب العياشي غير ما تسناش في 3 اكتوبر، خلاص وطاح الليل، عيينا نستناو ما كانش، ما بان والو.